والانعاش. Bon، هذيك كيف كيف. Alors وينجم يكون الحالة نتاعو ما تستوجبش عناية ولا نجموا تحت المراقبة. استعجاليه، اما حاله استعجاليه من درجه ثانيه. فما les urgences، il diffère، فما l'extrême urgence، l'urgence différée. Donc هوني نجموا نحطوا ستة مرضى، نجموا ناخذوا prise en charge de six malades. Donc هذه l'unité هذه تنجم تاخذ لنا، elle peut prendre en charge 10 malades. Bon، خاطر الولاد حط، voilà، l'unité هذه elle peut prendre en charge 10 malades، اما en cas d'afflux massif de malades، كيف كيف الجهة هذه نجموا نحاولوا نزيدوا نحطوا فيها ستة فروشه. Donc طاقة الاستيعاب ال maximale نتاع الجهة هذه serait de 16 malades. Voilà، تفضلوا معايا. Bon، هوني حاطين l'approvisionnement، هوني حاطين l'approvisionnement نتاع المعدات. نوريكم هوني فما واحدة un échographe، هوني واحدة تاع تخطيط القلب. Voilà، هوني دورة مياه لل personnel. هوني كيف الأخرى هي بيدها، c'est كيف كيف كيفها. Donc نجمو ناخذ كيف كيف 16 مريض في الجهة هذه. OK، voilà. تفضل معايا. Donc ينجم واحد من المرضى هذا يتعدى باش يعمل عمليه. Donc هذه قاعة العمليات، bien sûr هذه المعدات اللي يتواجدوا في قاعة العمليات. اللي تسمع فيه هو qu'on appelle le groupe électrogène، هو اللي يعطينا في الضوء اذا جينا في منطقة عمرانيه ولا منطقة سكنيه. هذه غرفة العمليات. Alors، هذه غرفة العمليات. Voilà. هوني نجموا نعملوا اي عملية ممكنه، كي على الراس، على الصدر، على الكرش، العمليات القيصريه، كل شيء. Bon، tout est، voilà. Bon، هوني كل ما لازم متابعة العمليات، les chambres stériles، les blouses et cetera، les draps، كل شيء هوني. مستشفى متنقل يعني، في كل هوني بعد العمليات هوني بيت الراحة، عندنا زوج فروش نتاع راحة. Une fois le malade il est stabilisé، le malade نخرجوه في الهوني، وهوني توقع l'évacuation نتاع المرضى. L'évacuation، généralement الناس اللي عاملين العملية généralement héliportés par hélicoptère ولا par ambulance. Alors donc شنو قعد لنا اخر؟ المشروع هذا، الوحدة الطبية المتنقله هي وحده تونسية 100%. و bien sûr توا احنا جبنا ثلاثه، هي متكونه من ثلاثة مايل نتاع جيش. Bien sûr الوحدة هذه نجموا نكبرها، il suffit كوننا نزيدوا على قد عدد المصابين من بعد، يعني تقريبا نفس التجهيزات. هذه الوحدة هذه تنجم تاخذ actuellement 52 malades، elle peut prendre en charge 52 malades، 52 blessés graves. Bien sûr ثمانية كهو يتنفسوا بالماكينات والبقية ils sont stabilisés، ils sont graves en attendant l'évacuation. ووصلوا حالات يعني خطيرة بالنسبة للوحدة الصحية هذه؟ الى حد الان. Bien sûr الوحدة هذه استعملناها في هذه الجوهرة FM وخذاو. Bien sûr الوحدة هذه استعملناها في عدة مناسبات، que ce soit des catastrophes naturelles ولا عند burn-out. Voilà. نقيب طبيب. شكرا. لا عاد انتم ما تعديوش.